وصفتنا لليوم هي الدجاج المحشي بالرز البني والمكسرات بطريقة صحية. بنص ملعقة كبيرة زيت كانولا منقلي بصلة، مع 200 جرام لحم مفروم قليل الدهون. منضيف ربع كوب صنوبر محمص، ربع كوب لوز محمص، رشة ملح وفلفل، وكوبين من الرز البني المسلوق، كل كوب بكوبين وربع مرقة دجاج. الفيتامين ب الموجودة بالرز البني بتساعد على محاربة التوتر، تحسين النوم، والحفاظ على صحة الدماغ. اللوز والصنوبر من المكسرات الغنية بالفيتامين د والبروتينات الضرورية للجسم. منحشي 6 صدور من الدجاج بالمزيج. منسكب كوب من صلصة الطماطم الطازة وكوبين من المي. فينا نقدم طبقنا مع سلطة الزبادي بالنعناع. هيدا كان طبقنا لليوم، صحتين!